من جوي زلعوم، بروح جوي بسجل زلعوم، يعني رستم. محاولة ثلاثية بسجل، محاولة ثلاثية داريان تاونز، offensive rebound بسجل تاونز. كوري، كوري بيخترق بايده الشمال بيسجل كوري سبنس، بمرر لقدام لغسان نعمة يلي بروح على السلة وبسهولة بسجل غسان. والتر هاج عم يخترق، والتر مايك بياخذ التسديدة، مش معقول مش معقول لباتريك. باتريك بيعمل fake حلو كثير، بياخذ mid range shot، ممتاز يا باتريك. كمان تمريرة وذكية التمريرة يا جوي. الي رستم يخترق، حلوة كثير هال fast break، وحلوة كثير. 4-2 بال fast break. تمريرة من والتر لكريم وزينون، بدق زينون، ايه يا زينون، توصل لكريستن جونسون، open shot والتر هاج. جاد بيطار بيلعب على السلة، بيسجل البيطار نقطته الثامنة. إذا المباراة عم تنتهي بفارق play مشاهدينا 87-65.